السلام عليكم اخواني، كنتمنى تكونوا بخير. المهم اليوم كنت صايب واحد الفيديو، جيت ندخل فيسبوك كيبان لي واحد المرأة اللي حاجة واش تكون مرأة كتضرب في البنت ديالها بواحد الطريقة اللي وحشية كما كنقول، اللي ما يمكنش شي ام في العالم غادي دير البنت هذيك الحالة. الحيوانات ما كيقدروش يديروا ديك الحالة، الحيوانات ما تقدروش يديروا ديك الحالة لولادهم. عاد انسان ما يقدرش يدير الانسان، يعني ام شوف ام كي كدير لبنتها، ام كي كدير لبنتها وكتعايرها بالعاهره. هادي ما بقى يعني ماشي ام، هادي وما عندهاش حتى صفة انسان ولا صفة حيوان، هادي صفة شيطان. انا كنقول لكم بانها شيطان. وداك الراجل اللي كاين في الدار وما قدرش يهضر، الراجل اللي كتغوت ليه هو با ياك با ياك، ما قدرش يفك بنته في ديك الحالة، هذاك ماشي راجل، ماشي راجل. وانا كنتحمل المسؤولية ديالي، ماشي راجل هذاك ديال بصح، وماشي راجل وماشي راجل. وداك الدري اللي كيصور وكتقول لي ياك اخويا ياك، هذاك تا هو ماشي راجل، ماشي راجل وماشي راجل. حيت كانوا رجال في الدار ما غيخليوش بنتهم يطرى ليها بحال هكاك، كون كانوا الرجال في الدار ما غيخليوش المراة تعاير بداك المعيور، كانوا الرجال في الدار ما غيطراش. حتى الام باينة شي ام زنقاوي، يعني هادشي بقات فيا البنت بزاف لدرجة الحرقة، وجلست كنهضر دابا غير كنهضر، يعني ما كاتب والو ما داير والو، كنهضر باغي نوصل هاد الرسالة لديك الام، والام اللي كيسمع اللي تسمع هذيك الام الا سمعتها، بغيت نقول ليها بليك انك انت ماشي ام، انت ماشي مراة، انت وحش. اقسم بالله العلي العظيم الى الجسم ديالي قاصو الرجفة بهذا المنظر. حسبنا الله ونعم الوكيل. حيت هذا ماشي نوع ديال البشر، هذا ماشي نوع ديال البشر، وحاشا واش يكون حتى حيوان، حيت الحيوانات كيجمعوا ولادهم وكيربيوهم مزيان. لا حول ولا قوة الا بالله. حتى داك اللي كيصور الفيديو راه كلب، وداك الاب كلب، ما يستاهلوش يكونوا عائلة، الله ما يستاهلو يكون اب هذاك، وهذيك الام ما تستاهلش تكون ام، وداك الاخ اللي كيصور ما يستاهلش يكون اخ، حيت البنت صغيرة ودير لها حاله. علاش درت هادشي كامل؟ حيت هي كتاكل الخنونه حاشاكم. ما فهمتش واش دابا بحال اللي كتقول تتعلمي بنتك كلام خايب، ما فهمتش والله ما فهمت انا، صافي تقاد ليا التعبير لا تقاد. المهم هذا اللي كنطلبوا من السلطات يديروا خدمتهم، يعتقلوا الاب والام وحتى الاخ، هادو كاملين ان شاء الله يتعتقلوا وياخذوا الجزاء ديالهم على هادشي اللي داروا. انا الصراحة ما كرهتش ديك الام، ما كرهتش الاعدام ولا مؤبد، ما نكذبش عليكم، حيت داكشي صعيب بزاف ديروا للدري قد هكاك، مثلا كون كان دري كبير يعني عارف وكذا، ولكن بنت قد هكاك دير لها ديك الحالة ما صعيبة بزاف. يلا الدراري، بغينا هذا الفيديو دا يطلع بال partage يوصل للناس اللي مختصين باش تاخذ ديك المراة الجزاء ديالها، والاب تا هو ياخذ، الاب والاخ ياخذوا الجزاء ديالهم، ويعرفوا الناس فين وصلنا، حيت ولا عندنا مجتمع وحشي، والله الا مجتمع وحشي. ان شاء الله والدراري.